هاد الكاطو سجلوه وديروه في العيد. les barquettes fourrées noisettes، هاد الكاطو تاع مليح مع les jus وقهوة حليب وزيد بزاف ساهل يذوب في اليد قبل الفم. الوصفة هذه كالعادة خبوها غير في عينيكم. نحتاجو 250 غرام تاع المارغرين، نضيف عليها نص كاس سكر glacé، نقصو شوية الحلاوه. عندي زوج حبيبات تاع البيض، وكانت عندي شوية تاع اللوز مرحيه حوالي زوج مغارف هكذاك. نزيدو la vanille ونخلطو مليح بال batteur، كما تقدروا تستعملوا اليد. نطمو العجينة تاعنا غير بالفارينه، اسهل كيما هذا ما كاش. الكاطو هذا بزاف ساهل. هنا العجينة تاعنا لازم تكون طريه، نديروهم في هذاك ال moule تاعنا تاع les barquettes ونطيبو على 150 درجه. التشكيل كيما نديرو les tartelettes. ال ganache تاعنا نحتاجو 200 غرام تاع الشوكولا، درت مزيج بين 100 غرام شوكولا بذوق الحليب 150 غرام chocolat noir، المجموع عندي 250. عندي كيف كيف 200 غرام تاع crème liquide تكون سخونه، خليتها كيما راكم تشوفوا تريح. بعد ما ريحت واحد نص ساعة هكذاك ضربتها بال batteur. نروحوا نجيبوا ال fourrage تاعنا تاع Fruilleur بذوق الفواكه الحمراء. ال fourrage تاع Fruilleur صح فواكه حقيقيه، وزيد عندهم عده اذواق. وزيد هاد ال fourrage شحال بنين surtout مع هاد الكاناج، وتكلاصيوه من الفوق بنه عالميه. تخيلوا معايا هذاك المنظر كي تكلاصيو هذاك الكاطو تاعكم ومن بعد تخليوه يبرد وتقدموه وشوفوا لي هذيك النتيجه. انا ننصحكم حاجه، جربوه وبعثوا لي تطبيقاتكم. الى الملتقى، السلام.